اكو واحد من الناصرية، وحيد الامة ومدلل خالاته. جده الله يرحمه قبل لا يموت زوج خالاته وطشرهن على المحافظات، فصارت مناسبة عندهم والتمن خالاته كلهن يم اختهن، فشافن ابن اختهن وهن كلهن عندهن بنات، فقالن: ليش ما تزوجين ابنك؟ شو صار شاب واستحق الزواج. فقامت امه صاحت له، قعد يم خالاته فقالهن: الله ويتشن. فهنا تقول له خالته اللي ببغداد، تقول له: اذا رايد صدق بالدنيا ترتاح وتحس بمعنى طعم الماي والزاد، طب للعاصمة واختار شتريد، اللي يجيها بحاجة بيده تسلمه المراد، ولا تتعب لو ان تدور الكون ما تلقى مثل نسوان بغداد. هنا ظلت تحوس خالته اللي بالبصرة، فتقول له: امشي وياي للبصرة واراويك نار البصرة جنة بكل حطبها، السمار اللي بيها تحلم بيها القصور، وخسر دنياته اللي ما ضايق رطبها. خالته ام النجف خو ما ظل ساكته، فتقول: بعدك شاب يا ابن اختر دوصيك، بالك لا تغرك لذة الطيش، بنت النجف شمعة بليلك تصير، وما حاجة اقلك يا الولد ليش، تعال وياي حتى بعينك تشوف الله شضام لك عد بنت الحويش. خالته ام السماوة طلعت جقارتها وشعلتها، فتقول: من تسمع حكي خالاتك تضيع، خالاتك ترى عتهن حماوة، غلط اكبر غلط لو قالت الناس بلائحة التراث نخلي ساوى، والمفروض لو بالدنيا انصاف نحط باللائحة بنت السماوة. هنا خالته ام الحلة تقول: الحلة يا وليدي ما ضايع رسمها، ترى من الحلة مشتقين اسمها، عتب بتك ترى باكر يأذيك إذا تكتشف مو من باب لمها. هنا خالته ام كربلة تقول: خالاتك ترى ما يشوفن بعيد، واذا ماشيتهن عمرك خسارة، مثل بنت كربلة ما تلقى بالكون، جمال وأدب وأخلاق وندارة، بالهندية خالة فروخة محظوظ، هم يرتاح هم يشبع زيارة. هنا طبت خالته ام العمارة وتوزرت بنصن وتقول: يا وليدي ترى النسوان نسوان، البعد بالمهد من عتهن يشيب، اذا رايد نصيحة دنا الحذاي، يظل يرجف الما ضايق دف الطيب، اذا باكر طلابة تصير وياك، الام من العمارة بشيلتها تصيب. هنا خالته ام الديوانية تقول: اسمع مني وانت تعيش سلطان، خالاتك حكيهن ما له داعي، الديوانية بيها النثية ام بيت، دوم يظل فكرها وياك واعي، واذا لا سامح الله وباكر تموت، ترجعك عدل من عدها النواعي. فخالته ام الكوت تقول: يا وليدي انصحك وانت عريس، اخذ حكايتي كون انت قابل، ترى نسوان واسط يوسفيات، لأن مثل الذهب كلهن سنابل. فخلصن الحديث بين الخالات، فاجا دور الأم، فقالت: سوى درب لأم الولد اليوم تلعب جولة. فتقول الأم: خواتي كلشن على العين والراس، سوالف كان أبد مو عنصرية، حكيتن والحكي المملوح مرغوب، يحفظ كان إلي رب البرية، بس وليدي أبوه وصاني من مات، وردة اختار لمن المسهرية، بعرسه يجيب لها قلادة من طين، ويزفها بملابس عسكرية، ولأن يدري الوطن محتاج شبان، يخلف منها مو واحد سرية، وما جاي ينتقص كان من كان يا طيبات، لابن تلوق بنت الناصرية.